مين؟ هون يا كلب، وعم تهرب من عندي كمان. فكر اشوف، فكر. اثبات ولا اثبات. ابن عمي صار العشاء جاهز. ايه يلا. شو بلاك يا عتي؟ ما بدك تتعشي؟ مالي نفس. يا سارة اصبري لك شوي، كل تأخيرة وراها خيرة. مو انت قلت لي انه السفرة لحما بدها اسبوع زمان؟ هي صار له أكثر من أسبوع رايح ولهلا ما رجع. ايه مو معقول يوصل على حما ما يقعد له 3-4 أيام. طالما طول معناها هو أكيد عند بيت خالتي، معناها جايز تكون القلوب راقت بينه وبين أمي. بإذن الله هيك القصة، انتي روقي بس. يا رب توقف معنا يا رب. يلا لشوف، قومي ناكل لقمتين برضاي عليكي، يلا. يلا يا هيا العاطل صار بين ايديك عمي ابو عرب. داخل على الله وعليك عمي ابو عرب. داخل على الله وعليك، تأخرتك يا جاب الله، تأخرتك عمي. مرنا عمي. صار بدها حمام، فوتوها المكيس على الجوانب. بوس ايدك كلهم ما يدوني عمي. ولا عليك، امشي ولا. ان شاء الله عمي ابو عرب. فوت والله لا اسلخش انت عظمك والله. بدك اسلخ جلدك على عظمك، يطلع كل الفشه فيك هيك بدك. انت بس انبرت عمي ابو عرب، وشو بدك بقول لك؟ ليش هربت انت وشامي بعد ما امنا لك ولا ليش؟ انا هربت لانه سمعت عمي ابو عرب عم يقول له لزينه انه شامي هربت بالوراق. كذاب ولا؟ انت مالك متفق مع شامي على كل شيء؟ الله وكيلك يا عمي مو كذاب. لك رجاء، وين شامي هلا؟ شوف يا بتقر يا علي الحلال بيطلع بروحك هلا. والله ما بعرف يا عمي، الله وكيلك ما بعرف. كذاب ولا عاطل كذاب. صدقني يا عمي ابو عرب، صدقني مشان الله ببوس ايدك. انا لجأت لدياب، ودياب هو اللي خلفيني وداني لعند ابو جابر. هيك لكن لك حيلك مو علي لك يا رجال. انا حافظك، حافظك كرج ودرج وعلى المقلوب. احكي منيح، احكي منيح احسن لك. ها الله وكيلك التخبيص كله من شامي، كله التخبيص من شامي. تخبيص شامي قلت لي؟ ليش رجعت لك انت وشامي على الحاره ورجعت معك فوق منها ام صابر وصابر؟ ها؟ ما انا ما لك احكي حاج مأمي ولا احكي. والله ما بعرف، شامي هي اللي خططت ودبرت لكل شيء. ماشي يا رجب، شو عليه عمي؟ بدي بدنه يتفتح، ينفزر فزر. سمعتوا؟ عم بستنى انا. صار عمي. شو لكم؟ ليش حاسس انه نعمات مخبي علي شيء، وشيء كبير كتير كمان؟ معقول تكون بدها تخلي فيي بعد ما سجلت لها نص املاكي باسمها؟ العمى، معقول؟ أبو جابر لساته فايق، بس بشو عم يفكر يا ترى؟ بشو؟ معقول يكون عم يفكر بحرمة غيري وبده يطلقني مثل ما قالت لي أم محجوب؟ يي لا أيوه، أنا سمعت كلمتها وبلشت بقصة نزار وسعاد. يا لطيف. امشي ولا. بوس ايدكم ان شاء الله، بس ان شاء الله. خلص تعبت. شو نويت عمي؟ هات شو بدك تحكي؟ مشان الله لا ما يضربوني، راح احكي اللي بدك اياه، مشان الله. والله بشويك شوي اذا ما حكيت والله. احكي يا اما تشاهد على روحك ولا احكي. راح احكي كل شيء. خلصنا هو. هات لشوف، احكي. راح احكي وراح لكم ليش اجينا انا وشامي على الحاره وجبنا ابو صابر معنا، وشامي فاتت لنص بيت ام سالم. ولك احكي لشوف، رح تطق مرارتي منك ها؟ شامي جابتنا على الحاره مع الخانم ام صابر بالذات، لانه هي اللي بتعرف وين مخبي ذهبات ام سالم ومصريه الله يرحمها. شو هاد؟ شلون يعني ولا؟ هو ام سالم الله يرحمها مخبره شامي انه ما في غير ام صابر بتعرف وين مخبي الذهبات والمصاري بالبيت. ايه كمل اشوف ولا كمل. معنا نجي ناخذ الذهبات انا وشامي، لانه هي خططت لكل شيء، بس ما مشي الحال وتركتني وراحت، الله لا يوفقها كيف ما فتلت وشها. هيك لكان. خلينا عم نرك عليه، هذا عم يلوفك، عم يحور ويدور، بيعرف انه شامي عم يتستر عليها. لا تاكل هم، بس خلينا نتيسر هلا لنتاكد من السيره اللي حكاها الواطي. لا معلش انا بلاني عمي صابر، روح انت، انا مو ظابطه معي رجعتي على الحاره هلا. بتاكد وبرجع لك عمي. روح تيسر. لك عمي، معقول تكون في رزقه بالبيت مرتبه؟ معقول؟ كل شيء بصير لك عمي، كل شيء بصير، كل شيء بصير.